السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، طلبة وطالبات الشهادة الإعدادية. أهلا ومرحبا بكم في حلقة جديدة. معاكم مستر تالته من قناة إيزي إنجليزي. النهاردة إن شاء الله آخر شابتر في بلاك بيوتي، إن شاء الله هنبدأ معاه اللي هو شابتر 6، الفصل الخامس، مع الجزئية الأولى إن شاء الله بارت 1. مع نهاية شابتر 5 بارت 2 إحنا كنا وقفنا عند المشهد بتاع إن خلاص بلاك بيوتي ومستر جيري كانوا هيبدأوا يتحركوا من عند المستشفى بعد ما وصلوا السيدة الفقيرة، وندهت عليه امرأة يبدو عليها الثراء أو الغناء زي ما احنا اتفقنا، يعني واحدة غنية ووقفت السيد جيري. ده كان آخر جزئية اتكلم فيها بلاك بيوتي معانا. تعالوا نشوف الجزئية الخاصة بقى إن شاء الله بشابتر 6، My Final Home، بيتي أو مأواي الأخير، عشان نجيب من الآخر. خلاص كده احنا مع نهاية chapter 6 ان شاء الله خلاص بيكون بلاك بيوتي وصل لآخر مكان هو المفروض هيستقر فيه. طيب نبدأ كده ان شاء الله التكست مع بعض. Jerry knew the woman. جيري كان عارف المرأة او عرفها، يعني هو خلاص تعرف عليها، قدر يشوفها وقدر يتعرف هي مين دي. Mrs. Fowler who was always very kind. السيدة فولر اللي كانت دائما طيبة. When we arrived outside، لما وصلنا للخارج، خارج ايه؟ her house، خارج بيتها. She said to Jerry، قالت لجيري if ever you have any problems، لو حصل لك أي مشاكل في أي وقت tell me، اخبرني. I can always find work for a good driver، أنا أقدر دايما أجد عمل لسائق جيد مثلك يعني. And I know you are one of the best، وأنا عارفة إنك واحد من الأفضل. There were problems in Jerry's life، كان يوجد مشاكل طبعا في حياة جيري. Winter came، الشتاء جه، أتى. And soon there was a holiday for New Year، وبعد فترة قليلة جدا حضرت أجازة العام الجديد. However، على الرغم من ذلك أو مع ذلك there was no holiday for the taxi drivers، احنا متفقين على كده من البداية إن لا يوجد أجازات لسائقي التاكسي. We had a lot of work to do taking people from house to house، عندنا شغل كتير جدا إن احنا ناخد الناس من منزل لمنزل. ف one evening في إحدى الأمسيات Jerry was asked to take home a rich man from a large house in the west of London. جيري اتطلب منه إن هو ياخد رجل غني من منزل كبير جدا في غرب لندن. He was asked to wait outside the house until the man was ready. اتطلب منه إن هو ينتظر خارج البيت حتى يصبح الرجل جاهز. It was very cold، كان الطقس بارد جدا. And there was snow، كان يوجد جليد. In the air، في الهواء. We waited for more than an hour، انتظرنا لأكثر من ساعة. Before the man finally came outside، حتى وصل. انتظرنا لمدة ساعة حتى خرج الراجل، أو قبل ما يخرج الراجل أخيرا خارج البيت. He طبعا مش مذكورة خارج البيت، بس يعني he did not، هو ما اعتذرش، وده اللي احنا نعرفه عن التأخير. نستكمل مع بعض النص. He didn't apologize، ما اعتذرش. And was angry when he had to give Jerry money for the time he waited outside in the street. ما اعتذرش وكان غضبان جدا لما اضطر يدي لجيري فلوس زيادة على انه انتظر خارج البيت في الشارع. This man changed our lives forever، هذا الرجل غير حياتنا إلى الأبد. When we finally arrived home، لما أخيرا وصلنا البيت، that night، تلك الليلة، I was very cold and tired، كنت بردان جدا وتعبان جدا. But Jerry was worst، لكن جيري كان أسوأ مني، حالته أسوأ مني. He coughed all the time، كان بيكح طول الوقت. The next day، في اليوم التالي، Harry came to feed me. هاري ابن طبعا مستر جيري أتى لكي يطعمني. but I was not put in the carriage، لكني ما توضعتش في العربة اللي بيجرها الحصان، التاكسي يعني. The same happened for 2 more days، نفس الأمر حدث لمدة يومين آخرين.
I knew Jerry was very ill. أنا من هنا عرفت إن مستر جيري طبعا مريض جدا. تمام. Jerry slowly recovered. جيري بطء تعافى من المرض اللي جاله أو من البرد طبعا القاسي اللي جاله. But the doctor told him not to drive taxis anymore. والدكتور أو الطبيب طلب منه إنه ما يسوقش تاكسيات يعني مرة أخرى. If he wanted to stay healthy إذا أراد أن يكون بصحة جيدة. So Polly wrote to Mrs. Fowler. عشان كده بولي زوجته كتبت للسيدة فولر and asked her if she had any work for Jerry. وطلبت منها إذا كان يوجد أي عمل متاح لجيري. A few days later بعد عدة أيام قليلة Mrs. Fowler wrote back. كتبت لها يعني بترد على الخطاب اللي بعتته لها السيدة بولي زوجة جيري. She wanted Jerry to work for her and said that the family could move to a small cottage near her house. إني أرادت جيري أن يعمل لديها وإني أسرة جيري يعني لو أنتم عندكم مشكلة في السكن أو هيبقى المكان بعيد عليه في الذهاب والعودة أنتم ممكن تيجوا كأسرة تسكنوا عندنا في كوخ قريب من المنزل بتاع السيدة فولر. This was very good news for the family. دي كانت أخبار جيدة جدا للأسرة. But bad news for me. لكن أخبار سيئة لي كحصان يعمل في تاكسي طبعا. I knew that they would sell me. عرفت إن هم كده ممكن يبيعوني. And I was becoming old. وأنا كمان بكبر في السن. Would I ever have such a happy home again? هل سيكون لي منزل سعيد مرة أخرى؟ أو هل اللي هيشتريني هيقدر يعني إن أنا أفضل على نفس المستوى ولا لأ؟ I was sold to another taxi driver called Skinner. أنا اتبعت لتاكسي سواق تاكسي آخر يسمى سكينر. I am sure that this was the same man who made Ginger so weak and sad. أنا كنت متأكد أو اتأكدت I'm sure أنا متأكد إن ده الشخص نفسه اللي جعل جينجر ضعيفة وحزينة. We worked 7 days a week. اشتغلنا 7 أيام في الأسبوع and I never had a good rest or enough to eat. وعمري ما تناولت طعام جيد ولا عمري طبعا حصلت على راحة جيدة ولا طعام كافي. خلينا نقولها بشكل صحيح زي ما هي مكتوبة. تمام. ده كان نهاية part 1. نبدأ على طول مع الأسئلة questions and answers. Number 1. Who was the woman that called Jerry in front of the hospital? من هي السيدة التي نادت جيري أمام المستشفى؟ She was Mrs. Fowler. هي السيدة فولر. Who was Mrs. Fowler? من كانت السيدة فولر؟ She was a wealthy kind woman. كانت سيدة ثرية غنية وعطوفة طيبة. Number 3. What did Mrs. Fowler know about Jerry? ماذا كانت تعرف السيدة فولر عن جيري؟ الإجابة she knew that he was one of the best drivers in London. هي عارفة إن هو واحد من أفضل السائقين اللي موجودين في لندن. Number 4. Was there a holiday for the taxi driver at the New Year in London? هل كان يوجد عطلات لسائقي العربات الأجرة في رأس السنة في مدينة لندن؟ طبعا no there wasn't. لا ما كانش فيه أي أجازات طبعا. Number 5. Why were holidays not always an easy time for taxi drivers? لماذا كانت دائما العطلات أو الأجازات وقت يعني عمرها ما كانت وقت سهل جدا أو سهل خالص لسائقي العربات الأجرة؟ Because they had to do a lot of work taking people from house to house. لأنهم بيكونوا مضطرين إنهم ياخدوا الناس من منزل لمنزل. طيب number 6. What did Mrs. Fowler offer Jerry? ماذا كان عرض السيدة فولر لجيري؟ طبعا العرض اللي هو يعني بعد ما نزلت بعد ما وصلها مش بعد ما تعب. She offered to help him solve any problem that may face him. هي عرضت عليه المساعدة في أي مشكلة تواجهه إنها تحلها له طبعا. Number 7. Why did Jerry wait outside the rich man's house? لماذا انتظر جيري خارج منزل الرجل الغني؟
because the rich man was getting ready to celebrate the new year. لأنه طبعا كان بيستعد، الرجل الغني ده كان بيستعد ليحتفل برأس السنة، فلازم يجهز، فهو كان طبعا مضطر إن هو يستناه في الخارج، وبالتالي طبعا مع هطول الجليد تعب مستر جيري أو جيري. Number 8. What was the weather like that evening on the new year? كيف كان الطقس في تلك الليلة من رأس السنة؟ It was very cold and there was snow in the air. كان الطقس بارد جدا وكان فيه جليد أو ثلج في الهواء. How long did Jerry and Beauty wait for the rich man? ما طول المدة اللي انتظرها جيري وبيوتي للرجل الثري؟ They waited more or for more than an hour. انتظروا لأكثر من ساعة. Did the rich man apologize for being late and why? هل الرجل الغني اعتذر ولماذا؟ No he didn't. لا هو ما اعتذرش، دي إجابتي. أو أقول no he didn't apologize because he thought it was Jerry's job to wait for him. لأن كان من اعتقاده إن جيري المفروض ينتظره، دي شغلته زي ما احنا بنقول يعني. Why did the rich man become angry? لماذا أصبح الرجل الغني غاضبا؟ ليه غضب؟ Because he had to give Jerry money for the time he waited him. لأنه كان مضطر يدي لجيري نقود أو فلوس على الوقت اللي استناه أو انتظره فيه جيري، مقابل طبعا للوقت ده يعني. How was Black Beauty when he arrived home in the new year at night? كيف كان حال بلاك بيوتي عندما وصل للمنزل في رأس السنة؟ طبعا he was very cold and very tired. كان بارد جدا، كان يشعر ببرودة وكان تعبان جدا. Number 13. How was Jerry at the end of the New Year holiday? كيف كان حال جيري في نهاية عطلة رأس السنة؟ He was ill and coughed all the time. كان مريض جدا وكان بيكح طول الوقت، بيسعل أو يكح طول الوقت. طيب what happened to Jerry when he had to wait outside the house of the rich man? إيه اللي حصل لجيري عندما اضطر الانتظار خارج المنزل؟ دي بشكل بقى كامل يعني. He became ill as it was very cold. أصبح مريض لأن الجو كان شديد البرودة. Number 15. What did the doctor advise Jerry not to do? بماذا نصح الطبيب جيري ألا يفعل؟ نصحه بإيه؟ Not to drive taxis anymore to stay healthy. ألا يقود سيارة أجرة مرة أخرى لكي يبقى بصحة جيدة. تمام، نستكمل مع بعض. Question 16. How did Beauty know that Jerry was very ill? كيف عرف بيوتي إن جيري مريض؟ السؤال ده من الأسئلة برضو مهمة شوية. When Harry fed him and he wasn't put in the carriage for a few days. لو أنت عايز تقول عدد الأيام يعني مثلا، لأن هو طبعا قال for more 2 days، ليومين كمان زيادة، فاحنا طبعا بدل ما نقعد نحسب الحسبة دي فنقول for a few days لعدة أيام قليلة أو لبضعة أيام. فهو عرف إن هنا جيري تعبان لما ابنه هاري هو اللي كان بيجي يطعمه. Why wasn't Black Beauty put into the carriage or into a carriage for 2 days? لماذا لم يوضع بلاك بيوتي في العربة لمدة يومين؟ Because Jerry was too ill to take him out for work. لأن جيري كان مريض جدا لدرجة إنه مش هيقدر ياخده للعمل. How did Jerry recover? كيف تعافى جيري؟ He recovered slowly. تعافى ببطء. Why did Polly write to Mrs. Fowler? لماذا كتبت أو أرسلت خطاب السيدة بولي إلى السيدة Fowler to ask her if she had any work for Jerry؟ لتطلب منها إن كان يوجد لديها أي عمل لجيري. What did Mrs. Fowler do when she received Jerry's wife's letter? ماذا فعلت السيدة فولر عندما استلمت خطاب زوجة السيد جيري؟ She wrote back and asked Jerry to work for her. عايز أكمل شوية ممكن أقول إيه. And she told them that they can stay or they could stay in a cottage near her house. إن هم يقدروا يستطيعوا أو يقدروا يعيشوا في كوخ جانب منزلها هي شخصيا لو حبوا ينتقلوا كعائلة بالكامل. تمام. 21. Where could Jerry and his family stay at Mrs. Fowler? ادي اجابه السؤال ده اللي احنا ضمناه مثلا مع السؤال اللي فات. They could move to a small cottage near Mrs. Fowler's house. اين
يعني تمكن جيري وعائلته من أن يقيم لدى السيدة فولر، أو إيه المكان اللي كان متاح بالنسبة لهم بشكل عامي كده. هم كانوا قادرين إن هم ينتقلوا، أو ممكن لديهم الفرصة للانتقال إلى كهف أو كوخ، أنا آسف، كوخ صغير بالقرب من منزل السيدة فولر. Why did Jerry sell beauty؟ لماذا باع جيري بيوتي؟ وسؤال برضو من الأسئلة المهمة. Because he had to leave to work for Mrs. Fowler، أو حد تاني هيقول because he had to stop working as a taxi driver، لأنه كان لازم يتوقف عن قيادة التاكسي أو سيارة الأجرة. تمام، الاتنين صح طبعا، إنه يشتغل لسيدة فولر، وإنه يتوقف عن عمل التاكسي كما نصحه الطبيب يعني. Who was the new owner for Beauty after Jerry sold him؟ مين كان المالك الجديد لبيوتي بعد أن باعوا جيري؟ طبعا سكينر. Who was Skinner؟ مين سكينر ده؟ He was a taxi driver who made Ginger so weak and sad. هو نفس الشخص، نفس السائق بتاع التاكسي اللي جعل جينجر ضعيفة جدا وحزينة جدا. تمام، دي كانت حاجة لطيفة كده، حد من الطلبة كان ناشرها، بصراحة عجبتني. يعني الحكمة بقى، عايز يعني هو عاملها طبعا كوميك، بس في نفس الوقت فعلا فيها حكمة. يعني في الوقت اللي راح فيه جيري لمساعدة السيدة الفقيرة دون مقابل، يلتقي صدفة بالسيدة الثرية ميسيس فولر، السيدة اللي هتساعده في إيجاد عمل لما أمروا الطبيب بالتوقف عن قيادة العربة اللي هي مصدر رزقه طبعا لظروفه الصحية. فالهدف عندما تفعل الخير يفتح الله لك أبوابا للرزق لم تكن تعلمها. يا ريت يعني إن احنا نحطها كده إيه في مخنا، نساعد الناس على قد ما نقدر. تمام، احنا هنا بنكون وصلنا لنهاية حلقتنا. يا ريت ما ننساش لايك وشير وما نحرمش الغير. يا ريت كمان ما ننساش ان لو في اي سؤال وحابب تسأله ممكن تسيبه على الهاشتاج ايزي انجليزي على فيسبوك. اتمنى ان شاء الله ان انا اكون ساعدتكم. اشوفكم دايما على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.